بركميو سرن جيت في التارة مالي إثيوبيا وتكوساين بيكو إيمالا إجازة إثيوبيا ولين قبصون من نورموت لسما فرقتهم ما لفتايسا كتركوني والسمتمو والإيتا موتين بحر نجاش بولشسون دوري دما أورومور إرترا كيست مقالي قدو توكو مكانشي بارينتو إرانتي واي بورناف بارينتو مال بيكو في مقامو قاسني جيجيرا ما أسيتي غافلين من نورموت قبتيتين قبصا توري كم توري بيتا مرق فندرة دوبا إلالوم برباچي سامتي أورومون موتومات بلسومير بيريد إيغا غافين قبصو أورومو كن ديبي أرغچا جراته مد ركو نغينيا أوروميا كن مالي أين كايو غنما جنة ولا بما نون ميچافتو لما تانان غنمني كينيا واي ولا بما جورين كاس دانغا أمجلو كان كانسر توك غوبنا داجيتي ولي غرتي بريتوريا كان إفتي ديغودان ورانا في أفكوب إستاجر نموني كليسا نتمنى هيد أكي ساباسنيتو بوسنا غلي ورّا كليسا هيد إيوجينين هاريرو أمتي رب ساجر مالي فرقفاتي مالي في قلما قودة كمبرادي سي هوما ورانا بيو ليسا لچنجرو غوتماتوف بلچو مال برباچا ويتي غافي دوغاهن قبل وقما من نورمو أبادا بريتي تمارا چاجرمو واني ساف مالون أرغنمو كمتلالتو سني وانكا كانوا في قبتيتو كان كيمو كولينيتي ولين قودچو قبنا قفاكي مرتيسون دنديسو يدا كون ولكيتو ماجبورا كمدو مرين أبا أوشاني وجينيني تاسفا ما تريجر مال الرقائي أورومون إثيوبيان رانفوتوكو ترتي موميتش منستيرا دكتور أبي أحمد موتا سياسة دينagdee fi haasummaa irratti Oromiyaa Broadcasting Network OBN waliin taasisan guyyaa dhiyootti nu eega.